اصدقائي، اكو احد الاصدقاء طلب من عندي فد شغله. هذا الماطور هذا ايضا brushless. هذا الماطور تحكم القيادة مال السيارات الحديثه، بس السيارات الحديثة غيروها. قبل كان power steering، دهن وهيدروليك وصوندات، وياخذ جزء من القوة الحصانيه من المحرك، يعني يتعب المحرك، ثقيل على المحرك. فسووا غيروه، سووا العملية كهربائيه، التحكم بال steering على مود خفه ال steering مال السيارات الحديثه. فهذا شلون يشتغل؟ هذا ايضا brushless، يعني هذا ال power control ماله، هذا power control ماله، هذا ما يشتغل الا بهذا ال power control. وهذا ال power control يربط ويا العقل حتى تكون التحكم، تدرون مال السياره، يعني ال steering، يعني التحكم مال السيارة يعني صعب الا على العقل مال السياره، الكمبيوتر مال السياره. وايضا اكو مراوح، يعني اكو صديق سال عن المراوح. ايضا اكو مراوح بالسيارة الحديثه، الاكثرية هسه سووا مراوح brushless. ليش سووها brushless؟ ال brushless اول شيء ما يستهلك طاقه، يستهلك طاقة قليله جدا. محرك ال brushless ما يحمى، حماوه ما يحمى. ثاني شيء قوي، قوة حصانيه به، ومحرك يعني ما يحترق. يعني المحركات ال brushless ما تحترق بسهوله، يعني تتحمل حرارة وتتحمل جهد، تتحمل تعب. فهذا قال اريد اشغله خارجي، عندي شغل به. فهسه شوفوا، يا اما تسوي هاي الدائره، هاي الدائرة بسيطه، انا عندي موجوده، يمكن مقاطع اذا تراجعونها موجودة بالقناه. هاي LB DC control اسمها هاي الخريطه. هاي يشغل بدل هذا العقل مال الدراجه. شوفوا، بدل هذا العقل، بدل هذا العقل تقدرون تسووها، سهلة مو صعبة هاي. فشوفوا، هذا طالع من عنده ثلاث وايرات. شوفوا، هاي طالع من عنده ثلاث وايرات، شوفوها هاي. هسه راح اشغل لكم، راح اربط الوايرات واشغل لكم وتشوفونه شلون راح يشتغل. شوف اصدقائي، هسه يشتغل بهالطريقة هاي. هاي الوايرات تربطها ثلاثه، يعتبر 3 phase هذا. شوف هاي الوايرات مالته، وايضا تتحكم به. شوفوا، هذا بدل power ال steering. شدوا لي السيارات الحديثة، مثل ما قلت لكم، غيروه، سووا النظام مالها كهربائي. هسه حتى دراسات على تبريد السيارة، جاي يريد يغيرون النظام مالتها thermo electric cooler، يعني في الجهاز اسمه thermo electric cooler. هذا يشتغل تدفئة وتبريد، يشتغل مباشر بدون المحرك، يشتغل على الكهرباء، على البطارية، حتى يخففون العبء عن المحرك. اشوف هسه شلون هذا جاي يشتغل. وايضا للاخ اللي سأل على المراوح الحديثة، المراوح الحديثة تربط بهذا الشكل. شوفوا هسه، هذا ممكن تستفادون منه بشغلات هواية، يعني لأن محرك قوي، هذا محرك قوي ب gear box قوي جدا. يعني هاي موجود بالسيارات الحديثة. هذا جهاز تحكم القيادة مال ال steering كهربائي. هذا الربط مالته ثلاث وايرات يجي من عنده 3 phase، عقل مال دراجة يشغله، او مثل ما قلت لكم هاي الدائرة تقدرون تصنعونها، موجودة عندي بالقناة فيديو مالها، تقدرون تصنعونها. اما ال power control ماله لا، ما تقدرون تشغلونه الا على الكمبيوتر مال السيارة.